اللي يعرفونا سنة كاملة، ها؟ فين هو؟ فين هو؟ مش شايف؟ فين ام بي سي مصر؟ الولد اللي مات في المهيب اللي كان بيستضيف كل يوم الساقين، فين هم دول؟ ده بالبداية بس خد كده سريعا. انتوا فين؟ عرفتوا انتوا بتوع الخراب؟ ثلاث قنوات خراب تاني، خراب. قلت له يا ابن الرسول هتجمع مين؟ مع هذا الاعلام؟ راحت عليك ماما عرفت عشان بتوع قناتك؟ راحت عليك يا شبير مت؟ جالك حاجه ما وقتلك؟ فين اللي فاكر بتاع كتاب الصحفيين اللي وجع دماغنا لقيت امبارح؟ وكان بيراهن واندفع ملايين مع القناه اللي محدش بيشوفها، شو اسم القناه طبعا عشان القناه مشاهده 100 واحد. بسأله فين؟ مكسوفين؟ ولا حزنانين؟ كل الناس قاعده ممكن نقعد. فين صدى البلد؟ مش فين هي؟ فين؟ فين؟ من غير لوجو ليه؟ بتخاف من ايه؟ ليه؟ انت لا انت جاي مش صدى البلد.